بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فهذا هو اللقاء الثاني في موضوعنا الذي بدأناه في الحلقة الماضية عن فقه الاختلاف، والآن نتكلم عن حكم الاختلاف. أيها المشاهد الكريم، إن الحضارة الإسلامية قائمة على التعدد والاعتراف بالآخر والتعايش معه، أيا كان هذا الآخر، سواء كان هذا الآخر مختلف معك في الدين أو كان مختلفا معك في المذهب والفكر والرأي. وقد وضع النبي صلى الله عليه وسلم أسس التعامل مع هذا الاختلاف فور هجرته صلوات الله وسلامه عليه إلى المدينة. وضع صلى الله عليه وسلم وثيقة المدينة التي يعدها المؤرخون والمستشرقون أعظم وثيقة مدنية عرفها التاريخ الإنساني والحضارة الإنسانية، حيث إنه صلوات الله وسلامه عليه حينما هاجر إلى المدينة وجد مجتمع المدينة أو سكان المدينة منقسمين إلى عدة طوائف، موزعين إلى عدة طوائف. فطائفة المسلمين وهي بدورها منقسمة إلى المهاجرين والأنصار، وهناك طائفة اليهود من أهل الكتاب، وهناك طائفة المشركين. وقد وضع النبي صلى الله عليه وسلم هذه الوثيقة، وهي مكونة من عدة بنود، أهمها أن مجتمع المدينة مجتمع واحد، أمة واحدة، متساوون في الحقوق، لهم ما للمسلمين أو الجميع له ما لبعضه الآخر من حقوق وواجبات، الجميع متساوون في الحقوق وفي الالتزامات. هذا ولولا أن النبي صلى الله عليه وسلم وضع هذه الأسس للاختلاف في العقيدة، ووضع هذه النظم التي بمقتضاها يمكن تنظيم المجتمع المتخالف في العقائد، لما وجدت يهوديا ولا نصرانيا ولا مجوسيا ولا غير ذلك من أتباع الملل والنحل موجودا في بلاد المسلمين حتى الآن. أما بالنسبة للمذاهب والاختلاف في المذاهب والأفكار، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد وضع أسسه أيضا حينما أقر صحابته رضوان الله تعالى عليهم على الاختلاف في فهم كلامه. فقد روى البخاري ومسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الأحزاب: لا يصلين أحد منكم العصر إلا في بني قريظة. فأدرك بعضهم العصر في الطريق، فقال بعضهم: لا نصلي حتى نأتيها. وقال الآخر: بل نصلي، لم يرد منا ذلك. فلما ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم لم يعنف، أي لم يوبخ ولم يثرب طائفة أو واحدا من أصحابه المختلفين هؤلاء،
وروى أبو داود والترمذي أن اثنين من الصحابة خرجا في سفر ولم يكن معهما ماء فحضرت الصلاة فتيمما وصليا، فلما انصرفا من الصلاة وجد الماء في الوقت فتوضأ أحدهما وأعاد الصلاة ولم يعد الآخر، فلما رجع ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال للذي لم يعد: أصبت السنة وأجزأتك صلاتك. وقال للذي توضأ وأعاد الصلاة: لك الأجر مرتين، أي أجر صلاتك مع صاحبك بالتيمم وأجر صلاتك وحدك بالوضوء. ففي هذين الحديثين وغيرهما من الأحاديث نجد النبي صلى الله عليه وسلم يقر التفاوت في الأفهام والتفاوت في الرأي، الاختلاف في الرأي. لم ينكر النبي صلى الله عليه وسلم على واحد من أصحابه هذا الاختلاف. وإذا جئنا إلى الصحابة وإلى عصر الصحابة بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم نجد الصحابة رضي الله عنهم قد اختلفوا في مسائل كثيرة لا حصر لها، ولم يعنف بعضهم بعضا، ولم يعاد بعضهم بعضا، ولم يقاطع بعضهم بعضا بسبب اختلافهم في الرأي. فمثلا نجد الصحابة رضي الله عنهم قد اختلفوا في مسألة الحرام، ومسألة الحرام هي إضافة لفظ الحرام إلى الزوجة، كما لو قال رجل لزوجته مثلا: أنت علي حرام. فقد اختلف الصحابة رضي الله عنهم في الحكم الشرعي لهذا القول، فرأى أبو بكر وعمر رضي الله عنهما أن هذا يمين، وعلى من قال ذلك أن يكفر عن هذا كفارة يمين. ورأى سيدنا علي وزيد بن ثابت أن هذا ثلاث طلقات، فزوجته تكون قد بانت منه بمقتضى هذا اللفظ. ورأى سيدنا ابن عباس أن هذا طلقة واحدة. ورأى ابن مسعود رضي الله عنه ورأى بعض الصحابة أن هذه اللفظة لا شيء فيه، وهكذا. وهذا الخلاف أيها الإخوة ليس الهدف منه يعني التعصب أو حب الظهور، ولكن كان لكل جماعة منهم مسلك في هذا الاختلاف. فبعضهم كان يقيس هذا اللفظ على الطلاق البائن، وبعضهم كان يقيسه على الظهار، وبعضهم كان يقيسه على اليمين، وهكذا. كما أن الصحابة رضي الله عنهم اختلفوا في مسألة اجتماع الجد مع الإخوة في الميراث، فنرى سيدنا عثمان وسيدنا يعني جماعة من الصحابة يذهبون إلى أن الجد أب، وبالتالي فإن الجد يحجب الإخوة من الميراث. وذهب سيدنا زيد بن ثابت وسيدنا علي بن أبي طالب ومعهم جماعة من الصحابة إلى أن الجد يقاسم الإخوة، ولهم حالات مفصلة في كتب المواريث وكتب الفقه. أيها الإخوة الكرام، روى الإمام الحافظ أبو عمر ابن عبد البر في كتابه جامع بيان العلم وفضله عن القاضي التابعي الجليل يحيى بن سعيد القطان رحمه الله أنه قال: ما برح أولو الفتوى يحل هذا ويحرم هذا ويحرم هذا ويحل هذا، فلا يرى
المحرم أن المحل قد هلك لتحليله، ولا يرى المحل أن المحرم قد هلك لتحريمه. هكذا أيها الإخوة الكرام، الإسلام لا يضيق ذرعا بالاختلاف، بل يقوم على التعددية، ويقوم على الوسطية، ويقوم على الرأي والرأي الآخر، فلا نضيق ذرعا بالمختلفين، ولا يحق لنا أن نوجه اللوم لمن يخالفنا في الرأي، ولا أن نسفه رأيه، بل علينا أن نتحلى بهذا الأدب العظيم الذي علمنا إياه رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.